اكتر الغسالات بيكون في مفتاح للباب بيقولوا عليه لوك، بحيث ان ما يشغلش الغساله والباب مفتوح مثلا او كلام من ما يجيش عايز صغير يفتحها وشغاله. المفاتيح دي عده انواع. في بعض سويتشات بتاعت باب زي مفتاح الثلاجه كده بس بالعكس، كونتاكت عادي، الوضع الطبيعي مفصول. لما تيجي تقفل الباب يروح اللسان يخبط في المفتاح ده يوصل، وبالتالي لو حصل ان انت فتحت الباب وجيت شغلت الغساله ما تشتغلش. لكن لو الغساله شغاله وهي شغاله وانت عاوز تفتح الباب يتفتح، بس الغساله ايه تتقطع عنها كهرباء، يعني بيبقى في مسار الدايره الرئيسيه. في السكه الرئيسيه بتاعت ده بحيث ان لو فاصل الغساله ما تشتغلش خالص، مفيش حاجه تشتغل. نعم ميكرو سويتش بالظبط، زي مفتاح الثلاجه، بس مفتاح الثلاجه الوضع الطبيعي يعني مفتاح الثلاجه سويتش، بس هو الوضع الطبيعي بتاعه موصل كويس، فلما تفتح يشتغل كويس، لما تنزل ويخبط فيه يروح فاتحه. يعني انت لما تقفل الباب بتفصل، انا هنا عاوز لما اقفل الباب اوصل، لما اقفل الباب اوصل ليميت سويتش بس الكهرباء للتايمر، والتايمر اشد يوصل ضغط عليه يفصل نقطه ويوصل نقطه بالظبط. هو ممكن يبقى له طرفين فقط، يا نورمال كلوز تدوس عليه يفتح، يا نورمال اوبن لما تدوس عليه يوصل. فبالنسبه للثلاجه لما تدوس عليه يوصل، فبالتالي لو فتحت الباب يتفتح ولكن الدايره تتفصل والغساله ما فيش حاجه تشتغل فيه. لو انت عاوز تفتح الباب يوقف بالظبط، يفصل الدايره. تمام. ده نو فروست الكلام ده. نفس الحكايه. ما هو كنت ميكرو سويتش عادي، حركته بدل ما بايدي بفتحه الباب وقفلها، فتحت الباب الميكرو سويتش اوبن، والكونتاكت ده في سكه الدايره الرئيسيه، الكهرباء اتقطعت. نعم لا احنا بنتكلم عشان سويتش الاول دي طرفين سويتش العادي في عده انواع كتيره بالنسبه لمفتاح الباب. المفتاح الحراري اللي انت بتتكلم عليه ده اكتر اللي هو الشائع، ده اللي هنقول تفاصيله زي بتاع ده اللي هو 3 طرف. لكن الغساله اللي فيها مفتاح زي كده، وفي غسالات فيها مفتاح زي كده، وفي موديلات من ارسطو قديمه كتير ثابت اسمه نعم المفتاح ثابت، ولما بيقفل الباب بيصد بالظبط. المفتاح ثابت، واللسان الباب فيه لسان كده، لما بتيجي تمام فبيصد فيه بيخليه في وضع توصيل. بس احيانا ما بيقدرش يفتح الباب، بيبقى ما احنا ما بنتكلمش عن الغسالات كلها. في غسالات فيها مفاتيح غير ده، طول ما الغساله شغاله ما تقدرش تفتح الباب من اساسه، مش تفتح وتقف، مش هتتفتح اساسا. ده مفتاح، ده غير مفتاح. المفتاح اللي احنا بنتكلم عليه دلوقتي مالوش دعوه، تفتح في اي وقت، تفتح في اي وقت، لو في ميه تطلع، لو في تفتح في اي وقت عاوز تفتح. هو ده عيب مش ميزه. اللحظه اللي بتفتح فيها كهربائيا بالظبط، بس عرفت الارض ميه كهرباء انفصل. ما طبعا بردك المفتاح الحراري من الممكن لو اتقطع كهرباء واستنيت 3 دقايق والغساله مليانه ميه وانت عاوز تفتح هتفتح وتنزل ميه في الارض. ايوه من حضرتك كلامك صح باين. يعني ده النوع ده يا باشمهندس، في كم نوع تاني؟ في كذا نوع، هقول اختصارهم كده على السريع. المفتاح ده في اكتر الغسالات اللي فيها المفتاح ده بيبقى الاكره معموله بطريقه او باخرى بحيث مش تشد كده، يعني بيبقى فيه مثلا تعمل كده وبعدين تشد، تعمل كده وبعدين تشد، يعني حاجه بحيث ان ايه مش زقه كده اي حد يزقها. لكن من الناحيه الكهربائيه في اي وقت وهي شغاله وهي واقفه عاوز تفتح الباب هتفتح الباب والدايره تتقطع. في بعض غسالات قليله مفتاح الباب مفتاح كهرباء، يعني في كويل وفي زرار في الطابلو ده اللي نازل جديد في الزمن تدوس عليه
يروح فاتح الباب. ترك يروح شايل في من المفروض الدايرة بتاعت المفتاح في غسالات زي كده بتبقى في سكتها نقطة داخل التايمر تبقى اوف طوال اي تكة في البرنامج كده تلغي. بحيث تبقى مفتوحة. لو دوست على المفتاح ده ما يوصلش كهرباء للكويل فالباب ما ما تشتغلش بعد يفتحش. كده لما تاخد الستارت. امتى تقدر تفتح الباب؟ لما يكون الاكرة على وضع الستوب فقط. يعني انت لو في نص البرنامج ولا بتاع وعاوز تفتح الباب لف لي الاكرة وهاتها على ستوب وبعدين دوس على المفتاح. لكن غير كده مش في اي وقت تدوس على المفتاح. برضه عامل امان. فده معامل امان. ما هو في الغسالات اللي زي كده يعني زي البوابات الكهرباء بتاعت البيوت، يعني ممكن اكون من تحت يروح يقفل. يعني ممكن الباب ممكن ما يبقالوش اكرة وانت تدوس زرار يروح الترباس اللي انت بتشده بايدك ده حط كويل. كويل مجال كهرباء بيسيبش. وفي الغسالات دي في كتير من الأحيان بيبقى فيه واير ماسك اللسان ده، لا غير الواير، مش قصدي على الواير الكراز، ومطلع